هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف. إذا كنت تواجه مشاكل مع مكنسة ديس في 10 الخاصة بك، قد يكون استبدال المحرك هو الحل. إليك دليل خطوة بخطوة لمساعدتك في ذلك. التشخيص الأولي. قبل أن نبدأ في استبدال المحرك، يجب عليك تشخيص المشكلة. تحقق من أن المكنسة لا تعمل بسبب عطل في المحرك وليس بسبب مشكلة أخرى مثل انسداد الفلتر أو مشكلة في البطارية. يمكنك الاستفادة من خدمة التشخيص المجاني التي نقدمها. الأدوات المطلوبة. ستحتاج إلى مجموعة من الأدوات الأساسية مثل مفكات براغي ومفتاح ربط وملقط وقناع للحماية. فصل المكنسة عن الكهرباء. تأكد من فصل المكنسة عن مصدر الكهرباء قبل البدء في أي أعمال صيانة. هذا أمر مهم لسلامتك. فتح غطاء المحرك. استخدم المفك لفك البراغي التي تثبت غطاء المحرك. احرص على الاحتفاظ بالبراغي في مكان آمن لتتمكن من إعادة تجميعها لاحقا. إزالة المحرك القديم. بعد فتح الغطاء، يمكنك الآن إزالة المحرك القديم. استخدم الملقط لفك الأسلاك المتصلة به. تأكد من توخي الحذر أثناء إزالة المحرك. تركيب المحرك الجديد. قم بتركيب المحرك الجديد في مكانه. تأكد من توصيل الأسلاك بشكل صحيح وفقا للترتيب الأصلي. إذا كنت غير متأكد من كيفية القيام بذلك، يمكنك الرجوع إلى دليل المالك الخاص بك. إعادة تركيب الغطاء. بعد تثبيت المحرك الجديد، قم بإعادة تركيب الغطاء باستخدام البراغي التي قمت بفكها في الخطوة 4. تأكد من أن الغطاء محكم ولا يوجد أي فراغات. اختبار المكنسة. بعد إتمام جميع الخطوات، قم بتوصيل المكنسة مرة أخرى بمصدر الكهرباء. اختبر المكنسة للتأكد من أنها تعمل بشكل صحيح. تأكد من عدم وجود أي أصوات غير طبيعية أو اهتزازات. تقدير التكلفة. إذا كنت بحاجة للمساعدة في استبدال المحرك، فإن لدينا خدمة الاستلام من المنزل. بعد التشخيص، يمكننا تقدير التكلفة الإجمالية للإصلاح قبل البدء في العمل. هذا يضمن لك معرفة جميع التفاصيل المالية مسبقا. باتباع هذه الخطوات، يمكنك استبدال محرك ديس في 10 الخاص بك بسهولة وأمان. لا تتردد في التواصل معنا إذا كنت بحاجة إلى مساعدة إضافية أو استفسارات. هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف.